حبي، عندي لك message، نحب نفرغ لك قلبي. انا راني نحبك برشا. صحيح انت ولد حلال وعاقل، حتى انا راني بنت حلال وعاقلة. راه كي تروح من السهرية مأخر مثلا عادي سبري على الاخر، راني بركة طلبني قول لي اني وصلت نتهنى كيك انا حتى نفسانية. ولا تبدا تحكي في الليل مثلا نجيبش نطبق لقاكم وطعم عادي نستناك عمري كله، راهو normal. انا راني نحبك برشا. Je te donne mes bisous, mes câlins, que Dieu vous protège mon amour. انا راني نحبك. نبداو نحوسو مثلا في الشارع عادي تغزر الطفلة تقول لي اقول لي شكون اللي عجبتك نصاحبها لك، normal، quoi le problème؟ عادي راهو انت بركة قولي شنو اللي تحب انا نعملهولك. صدقتوا؟ normal تصدقوا؟ هكا ايش قالكم مخكم باش تصدقوا فما طفلة تونسية تعمل هكا؟ اي على الفسد الجامد.